أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيम। शादी में रुकावट दूर करने के लिए। ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن ترزقني زوجا صالحا موافقا غير مخالف بحق سيدنا ومولانا محمد وآله أجمعين ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن ترزقني زوجا صالحا موافقا غير مخالف بحق سيدنا ومولانا محمد وآله أجمعين